السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي افضل الاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله جايبه لكم واحد الموديلات غزالين شتوية ديال الجلابه المغربيه، موديلات غزالين بالكاشمير. كنتمنى على ان هاد الموديلات هادو ينالوا اعجابكم. فاليوم حاولت انني نختار لكم الكاشمير، كثرت لكم من جلاب ديال الكاشمير تشوفوهم في هذا الفيديو هذا ان شاء الله. موديلات غزاله اخر ما كاين في السوق، اخر حاجة كاينه في السوق 2024. كنتمنى على ان هاد الموديلات هادو ان شاء الله اللي حطيت لكم هاد النهار هذا ينالوا اعجابكم. فاللي اول مرة غادي نشوف هاد القناة هذه ما ينساش الضغط على زر ال like ويبارطاجي هاد الفيديو مع الصديقات ديالو، وان شاء الله باش يبقى دائما توصلوا بالجديد ان شاء الله ديالي. وشاركوا في هاد القناة هذه ان شاء الله باش تبقاو توصلوا ان شاء الله دائما بالجديد. كيف ما كتلاحظوا اليوم حطيت لكم موديلات غزالين كيحمقوا بحال هاد الجلابه هذه، فيها جوج الفوقاني والتحتاني ديال الكاشمير. شوفوا الخدمة ديالها كيف دايرة، في صالير مخزنيه كتحمق. هاد الجلابه هادي اللون في اللون مخدومة بالراندا، طالعه بالراندا كتحمق. هاد الثوب هذا ديال الكاشمير، شوف الالوان اللي مخدومين به هابط نص طوق بالعقادي. كتلاحظوا الخدمة ديالو، غزاله كتحمق متقونه. كاين هاد الموديل هذا ديال الجلابه، كيف كتلاحظوا هاد الجلابه هادي خفيفة ماشي ديال الكاشمير انما ثوب خفيف. هاد الخدمة هذه بالراندا كتلاحظوا الخدمة ديالها خدمة راقية، جوج ديال اللوينات turquoise وكذلك اللون البيج. كتلاحظوا الخدمة ديالها ديال الراندا كيف دايرة. هاد الجلابه هذه منبته بالعقيق، لاحظوا الالوان اللي مدخلين فيها، الالوان اللي هي جاية متناسقه مع بعضياتها، تصلح المناسبات كذلك الاعياد والافراح. كتلاحظوا هاد الجلابه هذه كيف دايرة الخدمة ديالها، الخدمة ديالها متقونه، الفصاله مخزنيه، نفس الزواق انما كيختلف فقط في الالوان. هذه في الذهبي مع الكحل، ديك اللي فاتت بلون اخر. كتلاحظوا حتى هاد الخدمة هذه ديال هاد الجلابه هذه كي كتلاحظوا الخدمة ديالها بالسفيفه بصقل الحور ومنبته كذلك بالعقيق. هاد الجلابه هذه زواق ديال المعلم، هابطة نص طوق بالعقادي، جوج ديال اللوينات كذلك. لاحظوا هاد الخدمة هذه ديال هاد الجلابه هذه، خدمة ديالها فصاله مخزنيه اكيد، غزاله الخدمة ديالها والفصاله. هاد الجلابه هذه كي كتلاحظوا زواق المعلم وجوج ديال الالوان اللي مناسقين مع بعضياتهم كذلك هاد الجلابه هذه. فما تنسوش تكتبوا لي في التعليق اش من جلابه عجبتكم في هاد الجلاب هادو اللي حطيت لكم هاد النهار هذا. دائما كنحاول على انني نجيب لكم الجديد، تتلقاوه غير عندي انا في القناة ديالي، كتلقاو عندي دائما الجديد ان شاء الله. كتلاحظوا هاد الجلابه هادي شو الخدمة ديالها كيف دايرة، الطرز الرباطي، الوان متناسقه مع بعضياتها، الوان جريئة كذلك. هاد الجلابه هادي، كي كتلاحظوا منبته بالعقيق، هابطة حتى لتحت بالعقادي، الخدمة ديالها متقونه وراقيه. كتلاحظوا هاد الجلابه هادي حتى هي الخدمة ديالها كيف دايرة، جاية خفيفة. كنتمنى على ان هاد الموديلات هادو كاملين ينالوا اعجابكم. الى موديلات اخرى ان شاء الله.